هاي، كيفكم؟ شو اخباركم؟ اليوم راح اصور لكم هذا الشيء الجميل. بصراحة مرة متحمسة، وخلونا نفتحها. طبعا انا طالبت لي شنطة من ديور، وهذه الشنطة مو موجودة اونلاين، يعني مستحيل تلاقوها اونلاين، بس تشوفونها بالمحل. واو، الوكس لحاله شيء. مرة متحمسة اني اشوفها، مرة كان ودي اشتريها من زمان. طبعا طلبتها من هذا المحل سايكس فيفث افنيو. اوكي، خلوني اقول لكم، هذه الشنطة يعني موجودة بامريكا بس بكم مكان، يعني مو موجودة بكل الولايات حتى، وموجود منها الوان ثانية، بس هذا اللون تو نازل ب2021، وعشان كذا يعني مو موجودة حتى إلى الآن، يعني ما حطوها بالموقع حقهم، فما أدري هل بعدين يعني راح يحطونها بالموقع أو بس راح تظل بالمحل يعني. أوكي، خلونا نبدأ نفتحها. مرة متحمسة، اكتبوا لي تحت بالكومنت إذا عجبتكم ولا لا، قولوا لي كيف اللون إذا عجبكم. اوكي، خلونا نشوف. 1 2 3. شوفوا كيف، لحظة افتح الإضاءة عشان تشوفونها كيف. اوكي، شوفوا كيف تقدرون تلبسوها كذا، يعني تكون كروس باج ولا او تقدروا تلبسوها كذا. مرة جميلة، في لون اغمق منها، وفي لون وردي، وفي لون اسود اعتقد يعني. لونها مرة حلو، صاير كذا ازرق على، ومع الشنطة يجي هذا حق البطايق، وهذا للكاش. ابيكم تشوفوها بشكل اوضح. هذا الشيء الثاني. مرة متحمسة، طولوا علي هذه المرة. طبعا انا الحين ما ادري ايش فيني، قاعدة كذا اشتري لي كل شيء قبل ما ارجع السعودية. اكتبوا لي تحت ايش تتوقعوا داخل هذا البوكس. بسم الله. واو، مرة من زمان انتظرها. شوفوا كيف. لحظة بس، خلوني اشيله. كيف السلسال، مرة حلو، مرة يجنن. شوفوا طبعا هذه يجي كذا جاء فيها كريستال، وبعضهم ما فيهم كريستال. مرة حلو. اكتبوا لي تحت بالكومنت ايش عجبكم اكثر، الشنطة ولا السلسال. واذا عجبكم هذا الفيديو لا تنسون اللايك والشير والسبسكرايب، وراح احط لكم سنابي اللي وده يضيفني، راح احط لكم بصندوق الوصف.